بلادنا فيها الخير، بلادنا شابه فيها الخير، ما شاء الله ما شاء الله. تخدم برك قشط على يديك، وبلادنا شابه بزاف، ما تجيت كلش والحمد لله. الرايس كيما يقول لك راهي زادت فتحت والحمد لله، ما تجيت كلش اللي خدام هنا ولا لهيه والحمد لله. ما كاش كيما بلادنا، ما كاش خدمة. هو ماشي خدام خويا، انا نخدم la pâtisserie كل صباع بصنعه خويا. يا خويا انا كنت نطلع الصابله، مانيش عارف، تعلمت نلبس الصنعات، انت تسرقهم، انت تحط راسك في الخدمة، واللي ما عندوش راسه في الخدمة impossible يتعلم، impossible يدير. نخدم انايا نلبس، ندير l'enduit، ندير كلش روحي. خدمت les cascades، خدمت radio auto مده 4 سنين، عندي خبره في الخدمة، عندي دوكا مده 30 سنة وانا نخدم. ما كاش منها تاع ما كاش الخدمة، الخدمة انت تروح ليها ماشي هي تجي ليك. نصح جميع les jeunes الاخر، ما كاش كيما الصنعة وما كاش كيما الخبزة الحلاليه، تروح تطلع للسما والله ما كيما الحلال. وننصح الجميع، حاب يقول surtout les jeunes تاع دوكا، هذا ما يتعلم صنعه ما والو. يا خويا ما قريتش، غير دير صنعه في يدك، بغات هنا ولا في l'Europe، واللي خدام خدام هنا ولا في فرنسا ولا اللي كيما يقول لك تقول لي فرنسا ولا تقول لي كذا ولا تقول لي هنا. الا كنت خدام هنا تخدم هنا، ولا كنت خدام لهيه تخدم لهيه، الا ما كنتش خدام هنا ما راك تخدم لهيه، ولا ما كانش عندك صنعه ولا ما عندكش ديبلوم طاكسي ولا نحاس ولا اي métier ولا procureur ما وخر منك، الطبيب ما وخر منك، باش كيما يقول لك باش تقيم، باش تكون عندك قيمة في المشتمع لازم تكون عندك صنعه. ننصح الجميع هذه تاع ما نتعلمش الصنعة وما نتعلمش الاخر. يا خويا ما قريتش، اتعلم صنعه. موقع الإلكتروني إيكو تيفي.